بسم الله الرحمن الرحيم. تحيتي لكم أعزائي مشاهدي قناتي فدك وصوت العترة. أحييكم تحية خاصة في هذه المناسبة الخاصة. اللؤلؤ والمرجان من بحر الأحزان، بحر أحزان الإمام الحسين عليه السلام. سنقتطف بعض الكلمات لنرقى بها ونخوض غمارها لنعرف متى قيلت ولم وأين ومن قائلها. تتزاحم الكلمات في الظروف الصعبة والملمات، قد لا تسعفك بوصف الحال في الحال، وقد لا تجود بالمقال. إن كنت تخوض بحرا لجي أو اقتحام صرح عصي أو تواجه طودا أبي، صنع لنفسه تاريخا وتاريخا آخر لأمته، قولا وتصرفا بهمة فاقت كل همة، فقال ما قال فأصبحت حكمة تناقلتها الأمة عبر الأجيال. صرح عصي وطود أبي، قيل فيه ما لم يقال في غيره، عددا ومضمونا مبذولا ومظنونا، فاق اليقين والظنون، شعرا ونثرا، طوعا وقسرا، فرحا وحزنا، بكاء ونحيبا وعويلا، صار على أعدائه سخطا وبيلا. نعم، صار على أعدائه سخطا وبيلا. لنقتبس من ضيائه قبس ومن روحه نفس، عسى أن يسعفنا إن ولجنا في بحره المتلاطم اللجي، أن نحظى بلآلئ هديه وعرفانه، لنهديكم بعض ألوان أحزانه، لتعيشوا أجواء ظلامته وتحوزوا واسع شفاعته، وتهتدوا بنور معرفته. إنه بلا شك ولا ريب مصباح يهديك في حالك الظلمات، وسفينة تنجيك من بحر الملمات إلى بر النجاة. إنه الحسين، إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة، ما أروع ما قيل فيك، أنت الشهيد الحي، وأنت الشاهد والشهيد على قاتليك. وقعت على الموت فقتلته، ورويت الحق بدمك فنصرته، واجتثثت الباطل فخذلته وأمته. يا حاضرا في قلب محبيك، ويا ماسكا بأواصر شيعتك ومريديك، اجتمعوا في روض عطائك وذابوا في عشقك وآلائك، ونهلوا من جزيل نعمائك، قالوا فيك ما قالوا ونعم ما قالوا، وجافوا فيك من جافوا، وقالوا فلم يبالوا، فإن أصابهم بعشقك مصاب فما آلوا إلا مصابك، فلا يوم كيومك ولا مصابا كمصابك. غنوه وأغنوه، غنوه بكاء وأغنوه دمعا وعطاء. نعم،
غنوه وأغنوه، فما برد حر حزنهم ولا نقص عدد تجمهرهم، فهو في كل يوم يزيد، لعن الله يزيد، ومن أعانه وساعده، وسقيفة بني ساعدة أساس المكر والانحراف والزيف، فما قتلت سيدي يوم المحرم إلا بتخطيط يوم المكر الأعظم، يوم اجتمع جمع الشقاق في السقيفة وبذروا بذرة الفساد والنفاق التي جابت وغطت وعمت الآفاق، فأضلت وعمت وخدرت وزيفت الدين، فما أفاق إلا من تمسك بالله العلي وبحبل الله أهل بيت النبوة وعلي أمير المؤمنين. فهل الحسين عليه السلام قتل في السقيفة أم في الطف يوم 10 من محرم الحرام سنة 61 هجرية؟ هذا الإمام المعصوم قال عنه وعن شقيقه الصبط جده رسول الله النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم: الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. وقال أيضا: إن الحسن والحسين هما ريحانتاي من الدنيا. وقال: حسين مني وأنا منه، أحب الله من أحب حسينا. وقال: الحسن والحسين من الأصباط. وقال: من أحبهما أي الحسن والحسين فقد أحبني. هذا قطر من غيث رواه من رواه وعمي عنه عداه. نعم، عمي عنه عداه، فبغضا لرسول الله صلى الله عليه وآله المنتجبين، وبغضا لأباه علي أمير المؤمنين وسيد الوصيين عليه السلام، اتخذ قرار تصفيته وقتله مع أبيه وأخوته وذريته في سقيفة بني ساعدة، ضائعة وشائعة وسيئة الصيت. تلك السقيفة النتنة العفنة التي شهدت بين ظهرانيها أفجر وأفسق عملية تآمر وانقلاب في التاريخ، هي عملية الانقلاب الإبليسي الشيطاني ضد أمر الله ورسوله الذي نزل فيه نص سماوي أقره القاصي والداني حتى الغادر والكاذب والآثم والجاني. هو حديث الغدير، وما أدراك ما الغدير، تقرير مصير وتنصيب أمير من إليه الأمر يصير. هو الإمام علي خليفة لرسول الله صلى الله عليه وعلى آله ومن والاه، ولكن وما للكن من آهات وإحن ونزوات شيطانية ومحن أقدم عليها أبناء إبليس من الخلط واللغط والتدليس لتحقيق مصالح شخصية نتنة ونزوات جاهلية عفنة لضرب الإسلام في مهده
وشقه إلى دين إبليس الذي ولد فيها في سقيفة بني ساعدة، فساعد من ساعد في قتل النبي محمد صلى الله عليه وآله وقتل أهل بيته الأطهار، إمام بعد إمام ومعصوم بعد معصوم، ودأب القوم إلى يومنا هذا مستمرين بقبل أبناء الإسلام على يد دين أبناء البغايا وأبناء الحرام، أبناء السقيفة، فلم يألوا كل عمل عدواني ولا آخر شيطاني إلا وعملوه وفعلوه وأظهروه. نعم، ولكن ظهور الإمام صاحب العصر والزمان عجل الله فرجه الشريف سينهي مأساة الظلم والجور والباطل، ويحق الحق وينصر المظلوم، وينتقم من الظالم، وينتقم من أول ظالم ظلم آل محمد عليهم السلام، أبو بكر ومن ثم عمر وعثمان ومعاوية، ليجعل دولة بني إبليس القائمة إلى يومنا هذا خاوية هاوية في النار، وجمعها الأشرار ستزول بظهور المنقذ الحجة بن الحسن، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. قلب مجروح ونحر مذبوح، جسد مطروح، مسك عنبر يفوح، خيل ترض الجسد الطاهر، تطحن العظم الغائر في الأعضاء، إليك أمي وأبي إليك فداء. حافر خيل كأسود ليل بكل القبح، ينتقم من نور الصبح، في عز الظهر يشع من بدن الطهر، مسجى على الرمضاء تسليم قدر، فليرقى الدم الدافق إلى الرب الخالق، إلى الرب الخالق، فليرقى الدم الدافق إلى الرب الخالق، عبر سماء إليك فداء، يا سيدي يا سيد الشهداء. يا ليتنا كنا معكم لنفوز فوزا عظيما. من قالها؟ أين قالها؟ سنتطرق لها غدا إن شاء الله. تابعونا. تحيتي لكم سمير الشونة.